سلام معكم نوار وبيسان فيديو جديد. أصدقائي أهلا فيكم فيديو جديد. أيمن أنا مقدمتي يا أختي. طب تفضل مقدمتك. أصدقائي أهلا فيكم فيديو جديد. نفس المقدمة. حبايب اليوم جاي معاكم بتحدي الأندومي. أندومي هنعمل تحدي الأندومي الحامض، حنحط له كتير حامض، يعني حامض الليمون. هي بتاكل هاي الحمض هيك. أنا بحب الحامض. ايه بس أنا ما بعرف فهي يمكن تربح. يا أوكي خلينا نبلش. حبايب اسمعوا، بدي احكي لكم شغله مهمه كثير، مهمه كثير كثير. ولا شيء امزح معكم. حطوا لايك للفيديو واشتركوا بالقناه. عن جد نوار حينزل لكم شغلات كثير حلوه. عن جد يعني عن جد. 1 2 3. فوت على اليوتيوب بصير انا احيانا حبايب بفوت على اليوتيوب بلاقي ناس عاملين تحدي الاندومي، بصير بدي اكل اندومي، بشتهي. لهيك روحوا اعملوا لكم اندومي وتعال. شو العقاب؟ شو العقاب؟ عقاب وليد. حامضة. حطيت انا اكثر منك حامض. لا انا تحت عندي الحامض تحت اخر شيء تحت. ما خلطت ليه؟ احسن. انت لك وراك. عصفور. اعمل فرصة اشرب ماء. ما انت حسن عن جد؟ والله انت ضحكت حبايب. نفس ما في.
يعني حتضل مقاوم. اعمل لي استراحة لبكرة انا هيك. حبايب تعبت ما تحس شو العقاب؟ تفضل. لا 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 صوت المي حبايب. ايه إذا وصل هذا الفيديو 50,000 لايك بيومين بروح عني العقاب، وإذا ما وصل بنعمل العقاب. اوكي اوكي حبايب يا جماعة، الكل يحط لايك بدي اروح عني العقاب، ما بدي كيف على حالي صوت المي. الكل يحط لايك ويشترك بالقناة ويفعل الجرس. حنشوف إذا وصل الفيديو هذا 50,000 لايك من أول يومين، وإذا ما وصل شو الحركة؟ ما بعرف. اذا وصل، اذا ما وصل اوكي، اذا وصل بيروح العقاب، واذا ما وصل ما بيروح العقاب. فالكل يحط لايك ويشترك بالقناه، واكتبوا لنا تحت بالكومنتات شو الشغلات اللي بتحبوا تشوفوها، يعني شو الشغلات بتحبوا نوار يعملها، مثلا تحديات، شغلات، عملات هيك. اكتبوا لنا افكاركم تحت، واشوفكم كلياتكم. كانت معكم بيسان ونور. بحبكم، باي. سلام. انا بعملها استنى، وين الكاميرا؟ خلاص صباحنا. طفي